ازاي لو عندي باب خشب وعايز اطبق عليه دهان الدوك والفرن في خطوات سهلة ومبسطة. ما تيجوا مع بعض كده نشوف الخطوات على الباب اللي حضراتكم شايفينه ده. ان شاء الله يكون فيه استفادة ليكم. بالنسبة للباب اللي حضراتكم شايفينه باب كبس باللون الاخضر مقاوم للماء. ازاي نطبق عليه الدهانات النارية المسمى العلمي ليها نيترو سيلولوز. اول خطوات العمل بزيل الباب اللي حضراتكم شايفينه من مفصلات الحلق. الفيديو ده هسيبهولك في البطاقة اللي هتظهر لك الان. طبعا الباب اللي حضراتكم شايفينه فيه اشاط، بستخدم هنا معجون بلدي وباجي على الاشاط اللي حضراتكم شايفينه ده بسحبه كامل سكينة معجون. المعجونة دي شرحناها سابقا في القناة، هسيبها لك في البطاقة اللي هتظهر لك فوق. زي ما حضراتكم شايفين ده كده الشكل النهائي للباب. بترك المعجون تقريبا ساعة، وبستخدم في الخطوة دي صنفرة رقمها 150، وباجي على الباب بصنفره بجميع تفاصيله. بمعنى بالنسبة للباب في حفر لوتر، بصنفر الأول حفر اللوتر، وبعدين العالي من الباب بستخدم له دباب صنفرة وببدأ صنفر في اتجاه الألياف. ده كده الشكل النهائي للباب بعد مراحل الصنفرة. في المرحلة دي أو في الخطوة دي بستخدم أساس ناري المسمى العلمي له نيتروسيلولوز. طريقة تخفيف الدهان ده بنسبة من 1:1، يعني وليكن لو بستخدم 1 كيلو أساس بضيف عليه 1 كيلو من التنر الحار أو المذيب السريع. طبعا الأساس ده معروف في مصر بالفلر المسمى العلمي له نيتروسيلولوز، في دول الخليج معروف بأساس ناري. دهان الأساس باستخدام مسدس الدهانات، احنا عملنا فيديو سابق على القناة لخطوات استخدام مسدس الدهانات. لو عايز تشوف الفيديو ده هسيبهولك في البطاقة اللي هتظهر لك الآن. طيب هل ممكن نستبدل مسدس الدهانات ونستخدم فرشة أو رولة؟ بالتأكيد لا. الدهانات النارية أو أي دهانات يتم تخفيفها باستخدام مذيب سريع بنستخدم ليها مسدس الدهانات. أما الدهانات بطيئة الجفاف بنستخدم ليها فرشة أو رولة أو مسدس الدهانات. تمام كده. طيب زي ما حضراتكم شايفين أنا برش طبقة واتنين وتلاتة لغاية ما استر اللون الأخضر بالكامل زي ما حضراتكم شايفين كده. طيب الوجه التاني من الباب ازاي نطبق عليه الدهان؟ تقدر بعد جفاف الأساس تقلب الباب مباشرة وتدهن طبقتين أو 3 طبقات، بحيث ان انت تغطي اللون الاخضر بالكامل زي ما حضراتكم شايفين كده. طيب بعد جفاف الاساس تقريبا بساعة بستخدم معجون دوكو المسمى العلمي له نيتروسيلولوز، وباجي على نفس الاشاط اللي استخدمت له معجون بلدي ببدأ اسحبه سكينة معجون كاملة زي ما حضراتكم شايفين كده. بترك المعجون تقريبا ساعة وبعدين بستخدم صنفرة رقمها 220، ببدأ أصنفر الباب بجميع تفاصيله. ببدأ أصنفر حفر اللوتر الأول وبعدين بصنفر العالي من الباب زي ما حضراتكم شايفين كده. زي ما حضراتكم شايفين ده كده الشكل النهائي للباب. طبعا الباب اللي حضراتكم شايفينه احنا وقفناه بالطريقة دي وحطينا وصلة خشب خلف الباب علشان نقدر ندهن الباب من الطرفين. احنا كنا شرحنا فيديو سابق على القناة ازاي انك ترش اي قطعة اساس على الواقف من وجهين. لو عايز تشوف الفيديو ده هسيبهولك في البطاقة اللي هتظهر لك الان. طيب بعد مراحل الصنفرة بستخدم سيلر بولو ريسان تخفيفه بنسبة من 1:1، يعني وليكن لو بستخدم 1 كيلو سيلر إضافة المذيب السريع له بنسبة من 1:1. تمام كده. طيب هل ممكن نستبدل السيلر بروتان أو السيلر بولو يوريسان ببليستر؟ في الدول اللي متابعاني من خارج مصر مش متوفر عندهم البولو أستر،
فالبديل له سيلر بولوريثان. تمام كده. زي ما وضحت لحضراتكم، الدهانات اللي بنستخدم ليها المذيب السريع بنستخدم ليها مسدس الدهانات. زي ما وضحت لكم ايضا، الفيديو ده هسيبهولك في البطاقة فوق او في شاشة النهاية. تمام كده. طيب، زي ما حضراتكم شايفين ده كده الشكل النهائي للباب. بترك السيلر تقريبا 12 ساعة، مهم جدا ان السيلر يجف. وبعدين بستخدم في الخطوة دي صنفرة رقمها 320، وبصنفر الباب بجميع تفاصيله زي ما حضراتكم شايفين كده. في الخطوة دي هشطب الباب على الواقف علشان اقدر اشطب الباب من الطرفين، فبجيب هنا وصلة خشب زي ما حضراتكم شايفين كده. بخلي وصلة الخشب خلف الباب علشان اقدر اشطب الباب من الطرفين مرة واحدة. تمام كده. وبجيب قطعة شاش وببدأ امسح الباب بالكامل عشان هيئ الباب لمراحل التشطيب. طيب، في الخطوة دي انا بستخدم بوهية فرن لامع مع بوهية ناري مط بدون لمعة، وببدأ اخلطهم مع بعض علشان احصل على درجة الربع لمعة اللي هنشوفها مع بعض. وبستخدم معاهم مخفف اكريليك. طريقة التخفيف بنسب معينة، يعني وليكن تخفيف الفرن له نسب معينة. بنسبة كام؟ يعني وليكن لو هستخدم بوهية فرن بنسبة 100%، المصلب بنسبة 50%، والتنر بنسبة 30%. تمام كده. طيب، علشان احصل على درجة الربع لمعة اضيف من كام لكام؟ يعني وليكن هتستخدم من 1 ل2، يعني وليكن لو هتستخدم 1 لامع هتضيف عليهم 2 مطفي علشان تحصل على الربع لمعة. طيب، لو نص لمعة هتستخدم من 1 ل1. تمام كده. طيب، زي ما حضراتكم شايفين بستخدم مسدس الدهانات وببدأ أرش طبقة واتنين وتلاتة. طيب، هل ممكن أرش الطبقتين أو التلاتة فوق بعض مباشرة؟ لأ، يفضل يكون عندك مجموعة أبواب وتبدأ تريحهم مع بعض. طيب، لو عندي باب واحد فقط، هل أرش ال3 طبقات مباشرة على الباب؟ لأ، الباب ممكن يدمع معاك أو يسيل معاك. فعلشان تتجنب الموضوع ده هسيبلك فيديو في البطاقة فوق، اتفرج عليه إن شاء الله تستفاد منه. زي ما حضراتكم شايفين ده كده الشكل النهائي للباب. يعني الصورة بتشرح نفسها، مش محتاج ان انا اعلق على الباب. يعني ده كده تشطيب ربع لمعة فرن مستوى عالي. زي ما حضراتكم شايفين الباب ده مقاوم للماء، دهناه دهان ناري نيتروسيلولوز، وحصلنا على النتيجة اللي حضراتكم شايفينها دي. اتمنى اكون افدتك من خلال فيديو النهاردة. لو عجبك الفيديو ما تنساش تدعمنا باللايك. لو بتشوفنا على الفيسبوك ما تنساش تعمل اعجاب بالصفحة واعمل شير. ولو بتشوف الفيديو ده على اليوتيوب ما تنساش اللايك والشير والاشتراك. وفي الختام اتمنى الخير والتوفيق للجميع. ما تنسوش دعواتكم لينا بالتوفيق. اللهم اجزيه خيرا في الدنيا والاخرة. هسيب لك في شاشة النهاية فيديو سابق على القناة. الفيديو ده باللون الجوز، عملناه بطريقة سهلة ومبسطة. هسيبه لك ايضا في شاشة النهاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.